بالبطاطا تاع الواد نشري السلاح تاع تونس تاع الروس بكل. والله ما سمعتك. الروس بكل، نعطيك البطاطا تعطيني الطيارة. وانا تيراو عليها اربع خطرات وخطره قاسوني. وفي الثورة الدوار يقولوا الولاد علي ضربتنا الطيارة ثلاث خطرات. وقيلا انت مقرقب. والمدفع خطره وتفلقوا les bombes حدا راسي وما متش. هم ده شعب غريب، يعني شعب انا شخصيا مش فاهم. حتى المقابر تاعنا عييت انا ننبح، مانيش على بالي كيفاش انا ما تدفنونيش، انا طيشوني في البحر الله يرحم والديكم. ان فيه اتفاقية من فبراير 2997. كيفاه؟ 2997. انا نقول لك رانا خير من la Suisse بشهادة شاهد من اهلها. راني نهضر على بلادنا وبلادك وبلاد الجزائر. جاتني سفيره la Suisse وقالت لي بلادكم خير من بلادنا. قال لك وين نقدر نروح بال passeport الجزائري؟ ال passeport الجزائري يعتبر من اقوى الباسبورات في العالم، يعني normalement يديك 53 دولة، دول كبيرة فيها كيما موريتانيا، ليبيا، تونس، السودان معاودة 17 خطرة. تقدر تروح به المالحة، تقدر تروح به الجلفة لاقتناء كبش العيد، تقدر تاكل به الدبارة في بسكرة. يعني من اقوى باسبورات في العالم. قنتو ما بتحبوش بلادكم. الا شتي الفيديو عجبك ما تنساش دير like، اشتراك طبعا الى اول مرة كتشوف القناة وبغيتي تتابعنا دير اشتراك وفعل خاصية الجرس باش ديما يوصلك الجديد ان شاء الله. شكرا لكم، نتلاقاو في فيديو جديد.